هتعيطي؟ لا مش بعيط ولا حاجة. عليا أنا؟ يعني أنت مش عايزني أعيط كمان؟ أنت اللي مسحت دموعك أول ما جيت، كأنك مش عايزاني أشوفها. مش عايزاك تفتكر بس إن أنا ضعيفة. الحب مش ضعف، أنا بس مستغرب إنك لسه بتحبي كمال بعد كل اللي عمله معاكي. غصب عني بحبه بابايا. بس أول مرة أحس إني بحسده. تحسده عشان اتضرب بالنار؟ عشان الحتة اللي ليه في قلبك. هو واخد حتة صغيرة، في ناس تانية واخدة قلبي ومش مقدرين. موجودين هنا؟ كانوا قبل ما زعلوني. مش يمكن خايفين عليكي؟ يبقى انت بتأكد لي كلامي، انت شايفني ضعيف. مش يمكن هما اللي حاسين بالضعف؟ لا نووي، دول جامدين قوي قوي. هو باين. تعرف ان الموقف ده حسسني قد ايه انت شخص قوي، وانت واقع على الارض وكلهم واقفين ضدك. شفت نظرة قوة وشجاعة عمري ما شفتها في حد قبل كده. يعني انت اخر حاجة فاكرها لي وانا مرمي على الارض؟ لسه في مواقف كتيرة حلوة هنعيشها مع بعض نفتكرها، واهم موقف هفتكره لك دلوقتي. حاضر، هخليكي تخرجي. طب وهنعمل ايه في امنا الغولة؟ ما تشغليش بالك بيها، بس أهم حاجة لازم تعرفي إني مش هقدر أحميكي وإنك هتبقي لوحدك. أنا رايحة المستشفى لبابي، مش رايحة حرب. أنت رايحة لمازن، يعني الحرب زمانها ابتدت من قبل حتى ما توصلي. طول ما بابي عايش مازن ما يقدرش يلمسني. ادعي إنه يفضل، لأن لو جراله حاجة مازن مش هيسكت، والحرب هتبقى أشد. مازن ما عندوش خطوط حمراء. أنا مش هخلي مازن يبعدني عن بابي، ما ينفعش أسيبه في الموقف ده. بابي لو حصل له حاجه وانا بعيد عنه عمري ما هسامح نفسي. خلي بالك من نفسك، ولازم تفكري هتعملي ايه بعد ما تشوفي كمال، عشان مش هينفع ترجعي هنا تاني. انا هقدر اخلي نجلاء تسيبك تمشي، لكن ما اقدرش احكم عليها ترجعك تاني. ما تشغلش بالك، ما تقلقش. طب نفسي بس مش قادر. وليه؟ انا عارف ان وجودي معاكي مش هيفيدك بحاجه بحالتي دي. ما كنت سبتك تروحي لوحدك. انا مش لوحدي، انا معايا اللي واخد قلبي كله.